بالعودة إلى الإجراءات الرسمية المتعلقة بالكشف عن مصير المفقودين، منذكر أنه حتى العام 2000 تجاهلت الدولة قضية المفقودين بحجة طي صفحة الماضي والحفاظ على السلم الأهلي. الوضع رح يبدأ يتغير مع وصول الرئيس سليم الحص لرئاسة الوزراء وتشكيل حكومته بموجب قرار رقم 10/2000 لجنة تحقيق للاستقصاء عن مصير المخطوفين والمفقودين خلال الحرب. وتألفت اللجنة من مسؤولين أمنيين فقط، وأعطيت مهلة 6 أشهر لإنجاز مهمتها. وكان هيدا القرار البادرة الأولى بتقوم فيها الدولة، كان بالواقع نتيجة التحركات والمطالب يلي قام فيها أهالي المفقودين والمخطوفين والمخفيين والمعتقلين بالسجون السورية. ورح نرجع لهيدي الحملات بالحصة القادمة. شو عملت لجنة تحقيق العام 2000؟ مهمة اللجنة كانت تحقيقات وجمع المعلومات والطلب من الأهالي ملء استمارات بمخافر قوى الأمن الداخلي بجميع المناطق اللبنانية حسب نموذج وضعته اللجنة بيتضمن اسم المخطوف أو المفقود ومعلومات عن عائلته ومعلومات عن الظروف يلي خطف فيها أو فقد خلالها. وكان مطلوب من رئيس المخفر التحقيق بالمعلومات يلي جمعها ومقارنتها للتأكد من صحتها. وفي 25 تموز 2000 أودعت اللجنة تقريرها لدى أمانة مجلس الوزراء، وتم الإعلان عن 2.5 صفحة منها فقط. لم يعطي التقرير أي تفصيل عن عمليات الخطف والجهات الخاطفة أو أماكن وظروف الاحتجاز، بس أكد إن الجثث التي أسفرت عنها عمليات التصفية الجسدية المتبادلة بين كافة المنظمات والميليشيات قد ألقيت في أماكن مختلفة في بيروت والبقاع وجبل لبنان والشمال وجنوب. وأشارت بصورة خاصة إلى وجود عدد من المقابر الجماعية، عددت 3 منها: مدافن الشهداء بمنطقة حرج بيروت، مدافن مارمتر بالأشرفية، ومدافن الإنجليز بالتحويطة. كما أشارت إلى أنه بعض هيدي الجثث تم إلقائها بالبحر. الخلاصة يلي وصلت للجنة هي أنه المفقودين منذ أكثر من 4 سنوات هم في عداد الموتى، وطلبت من عائلتهم بتوفيتهم وفقا للقانون 1995. أي اللجنة ما اعترفت بحق الضحايا بمعرفة الحقيقة الكاملة، بل وفت الجميع من دون تحقيق جدي. وما ذكر التقرير كيف لازم نتعامل مع المقابر الجماعية يلي سمتها أو بالروفات يلي موجودة فيها. وطبعا كان تقرير اللجنة صدمة أخرى للأهالي يلي رفضوا نتائجها وكملوا نضالهم. رح نحكي هلأ عن اللجنة الثانية يلي تشكلت، يلي هي هيئة تلقي شكاوى أهالي المخطوفين. بكانون الثاني عام 2001، ومن بعد ما تم الإفراج عن 54 معتقل لبناني وفلسطيني من السجون السورية، منهم من كان بعداد المفقودين وتحت ضغط المجتمع المدني والأهالي، شكلت الحكومة اللبنانية برئاسة رفيق الحريري لجنة تحقيق ثانية، قرار رقم 1/2001. حددت مهمة هالهيئة بتلقي طلبات المواطنين الراغبين في المراجعة بشأن ذويهم الذين يعتبرون أنهم ما زالوا على قيد الحياة. وأعطيت للهيئة صلاحية للاستعلام لدى مختلف الإدارات الرسمية والمؤسسات والهيئات المعنية بشأن مضمون الطلبات التي تتلقاها لتقديم معلومات يلي عندها إياها. وكان مطلوب من الأهالي تقديم أدلة على بقاء المفقودين أحياء، بدل ما أنه الهيئة أو الدولة تقوم بدورة بالاستقصاء. ترأس الهيئة وزير شؤون التنمية الإدارية فؤاد السعد، بالإضافة إلى مدعي عام التمييز عدنان عضوم ورؤساء الأجهزة الأمنية وممثل عن نقابة المحامين ببيروت. وتم استبعاد أهالي المفقودين من عضويتها. شو عملت هالهيئة؟ طلبت الهيئة من أسر المفقودين ملء استمارة وتقديم أدلة ومستندات بتثبت وجود المفقود حي، وطلبت هوية مقدم الطلب. كما استمع أعضاء الهيئة إلى عدد من الأهالي بما فيهم لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين بلبنان
لكن رفضت لجنة دعم المعتقلين والمنفيين اللبنانيين سوليد ولجنة أهالي المعتقلين في السجون السورية بالتعاون مع الهيئة بسبب عدم ثقتها باستقلالية أعضائها واستبعاد عائلات المفقودين وهيئات المجتمع المدني عن عضويتها وقلة إمكانياتها لحل القضية. وبلغ عدد الشكاوى المقدمة لها 870 شكوى. أعطيت الهيئة مهلة 6 أشهر لإنجاز عملها، وتم تمديد هيدي المدة مرتين، وخلصت أعمالها ب7 حزيران 2002، وأودعت تقريرها أو النتائج اللي توصلت لها بملف لمجلس الوزراء من دون الإعلان عنها رسمياً. لكن جهات مختلفة سربت معلومات ومسودة عنها، منها ما أعلن عنها بأيار 2009 نقيب محامي بيروت سليم القسطى مع لوائح بأسماء يلي قدمت أسرهم بلاغات عن معلومات يلي توفرت لهم حول ظروف خطفهم وأماكن احتجازهم. كما شددت نقابة المحامين بإعلانها عن غياب أي مبادرة فعلية من قبل السلطات اللبنانية يلي ما قامت بواجباتها إزاء مواطنينا يلي اختفوا بشكل قسري، وطالبت بلجنة تقصي دولية. اللجنة الثالثة هي اللجنة المشتركة اللبنانية السورية لمعالجة قضية المفقودين والمعتقلين في السجون السورية. بعد خروج الجيش السوري من لبنان بنيسان 2005 وقيام أهالي المعتقلين بالسجون السورية باعتصام حد مبنى الأمم المتحدة بلبنان الأسكوا، شكل مجلس الوزراء برئاسة نجيب مئاتي لجنة لمعالجة قضية المفقودين والمعتقلين بالسجون السورية. وضمت اللجنة من جهة الفريق اللبناني نائب عام الاستئناف القاضي جوزيف معماري يلي عين رئيس للجنة حتى العام 2011، بالإضافة للعميد في القوى الأمن الداخلي علي مكي، ثم حل مكانه العميد سامي نبهان، بالإضافة إلى المدعي العام العسكري جورج رزق وأمين سر اللجنة عبد الحفيظ عيطاني. وما كان في حدا من أعضاء اللجنة بيمثل أهالي المعتقلين. اجتمعت اللجنة بلبنان كما بسوريا وما أعلنت عن أي نتيجة أو تقرير. اللجان الثلاثة يلي استعرضناها تشكلت بقرارات، أما الهيئة الوطنية للمفقودين والمخفيين قسراً فقد أنشئت بقانون تبناه المجلس النيابي بتشرين الثاني 2018 أو القانون 105 يلي رح نخصص حصة كاملة حوله، مع العلم أنه هيدي الهيئة هي قيد التأسيس والتحديات اللي عم بتواجهها منا أقل من تلك يلي واجهتها اللجان الأخرى. بس أهالي المفقودين بالمرصاد، وهيدا رح نشوفه بالحصة القادمة يلي مخصصة لنضال الأهالي.